Assalamu alaikum azulfillah wal matahallin. Bonjour les amis, bonjour les abonnés, bonjour aux gens de passage qui regardent cette modeste vidéo. صحة رمضانكم وصحة فطوركم العشوة هذه إن شاء الله. J'espère que راكم ملاح. إذا عجبتكم la vidéo, عجبتكم la chaîne, n'hésitez pas à vous abonner et à partager si le sujet vous intéresse bien sûr. Donc خاوتي جينا نهضر لكم اليوم كاين deux sujets, un sujet par rapport au سؤال. سقساهو لي يعني واحد لا كيسيون بوزاها لي ان ابوني. C'est une bonne question à développer Inch'Allah. يعني il y aura بالك une autre vidéo ou là au minimum une autre vidéo اللي تهضر يعني بالعمق على السؤال هذايا. c'est-à-dire هو سقساني قال لي اسكو المغرب العربي c'est-à-dire البروجي تاع المغرب العربي en général le projet du Maghreb arabe اسكو يخدم مصالح الجزائر ولا ما يخدمهاش. Donc, on a quelques éléments de réponse. On قبل ما نحكوا يعني le sujet هذايا on va développer اليوم نهضروا على les derniers événements كما قلت لكم. اليوم كاين des manifestations à travers كاع les grandes villes algériennes وين الناس خرجت en masse malgré رمضان والصيام والسخانه والتعب. شيوخا وعجزه وشباب يعني يا eu de tout. Il y a eu كما يقول لكم الشعب مازالو خارج، الشعب مازالو متمسك بلا بوزيسيون تاعو. Mais il y a un problème يعني qui est en train de se créer de plus en plus. شغل remarquez même في la chaîne هذه ولا les autres chaînes لو كان نديروا une comparaison تلقاو c'est-à-dire راهم لحقوا لواحد الدرجه اللي كانوا يتمناوها. وشنو هي؟ الشعب تنقسم en gros يعني واش رانا نشوف على حسب لا chaîne ولا رياكسيون تاع الناس سور في لا تيلي وكاين يصير مع الغاشي. الناس بور قايد صالح والناس كونت قايد صالح. راكم فاهمين؟ صدق لو ديبا اللي كان تاع يتبدلوا كاع يتنحاو كاع يعني لو شونجمون لي ريفونديكاسيون ليجيتيم هادو تاع الشعب. درك هذيك ولينا نهضروا كاين كاريمون دي شين والناس دايرين دي فيديو. الناس راهم لا ماجوريتي تاع كيما نقول لكم لي رياكسيون لي ميساج اللي كاين في لي فيديو هادوما. Oui, je suis pour Gaïd Salah, l'état-major, parce que ils assurent la sécurité du pays, ou sous le houdoud, ou les garants de la constitution, mais je vais. On a sur le problème de au lieu on se focalise sur le problème de le changement. Non, oui, les Gaïd Salah, لازم يروح لازم لنا. أنا راكم تعرفوا la position تاعي personnellement. راني مع le deuxième groupe, c'est-à-dire Gaïd Salah لازم يروح très rapidement. وبداها بقايد صالح الجيش ما حيصرى له والو زايد ناقص. ماروش باطون هذايا، ماروش استراتيج كيما يقول لكم اكسبسيونيل اللي الناس الفت عليه دي بيبليوتيك يهضروا لا استراتيجي تاعو يعني ميليتير تاعو. ماروش هذا جينيرال من الجنرالات الروسيه الكبرى يعني استراتيج وخاض حروب كونت المانيا ودو بارتي دوطخ. ماهوش استراتيجي. راهو قايد صالح راهو الناطق الرسمي تاع الجيش الوطني الشعبي. وقلت لكم الجيش الوطني الشعبي داخلو سيتادير فلي مانيش كي نقول لكم القايد ستادير هو والجماعه تاع العشرين. كاين جينيرالات كاين دي كولونيل في البلاد ناس ما فو بوفي ميم با فوز ايماجيني الكفاءه تاعهم. هاد الناس مالوغوزمون ما تشوفوهمش في لا تيلي وما يهضروش بزاف. اي سون ديسكري. الناس لحق الكفاءه تاعهم واحد لو دوغري انيماجينابل. c'est-à-dire الناس مهندسين دوله داروا دي زيكول سبيسياليزي كاين فيهم من دكاتره. كاين ناس عندهم دي دكتوراه داروا دي دكتوراه في لا كريمينولوجي في صوالح كيما هادوما. الناس دارت دي فورماسيون على ليترونجي دون دي تري غروز زيكول. دونك قايد صالح بداها بها انا سا ميتون ماشي سا ميتون يعني الانسان والله العظيم يضحك ماشي يعني فريمون يعني لا ميديوكريتي تاع سيغتان دو كونسيتويان لحقت لواحد الدرجه و بوفي با وزيماج. قايد صالح هذا سيتادير شحال من رقائد اركان جات قبلو من الاستقلال ليومنا هذا. رانا بالك رانا في 5 ولا 6 ولا 7. اسكو يا دو شونجمون هذا قائد الاركان يتبدل؟ اسكو لا ستركتور ميم تاع لارمي تبدلت ولا طاح الجيش ولا نقص ولا او كونترير الجيش باش يمشي من الجندي للكولونيل هما الصح هما التيران هما الخدمه سور لو تيران والتطبيق هما اللي يعسوا الحداده. الناس هادو هما اللي يروحوا للسخانه والعطش والجوع ولي ديسيزيونير الفوق يتبدلوا يتنحاو يدخلوا تبدل مينيس لا ديفونس
تبدل قائد الاركان، تبدل الاركان، تبعت 5 لا روتريت تدخل 5، الجيش ما يتبدلش، الجيش ما يتبدلش. نوتخ ارمي سو ريستورا نوتخ ارمي، ستادير القاسم يحلفوا كيما يقول لكم على القران، و دو لوت كوتي يفو ان سيرمون، يدير ان سيرمون بلي محمي البلاد وبلي يعني سا نشونج ريان دو تو. القايد صالح خرجوه ديجا من لارمي 86 تحاوز، عاود جابو نزار، كان قائد القوات البريه، سيتي لو كوموندون تاع لي فورس تيرستر في لا ديسيني نوار. وشكون اللي كان يخدم اسونسيالمون في سور لو تيران في لا ديسيني نوار؟ شكون كان يخدم؟ شكون كان يخدم؟ كانت لا مارين لافياسيون. لا مارين لافياسيون كانت تخدم، عندها مهمات واحده اخرى، بصح شكون كان سون تيران يدير البراجات؟ شكون كان كيما يقول لكم الى لي او شاربون؟ سيتي يعني لي فورس تيرستر، ماشي القايد كان في ليطا ماجور يروح مع الشاربون. صديق كان يخطط، وكان تحت لي زوردر تاع خالد نزار، ما نكذبوش على روحنا، شوفوا تاريخه. ومن بعد هذيك شكون طلعوا قايد الاركان؟ سي بوتفليقه، ديسيزيون بوتفليقه، ديكري تاع بوتفليقه سينيا، عاود ردوا. صافي 20 سنه هو على التات من جماعه الفوق كاع مع بوتفليقه، العهده الاولى، العهده الثانيه، العهده الثالثه، والعهده الرابعه، و ديبي كان يقول لكم العهده الخامسه، سكت كاع كو باسون. ومثلا ابخي 5 عهدات 20 طون، وقريب 50 سنه في الجيش، ماشي 50 بلوس كو 50 طون في الجيش. تقولوا لي بلي الانسان هذايا نازل جاز كاع لي بون لي موفيس لي زيتاب تاع بلادنا، il était participant داخل. دوكا ميديتي خاوتي، خمموا شويه، الانسان يخمم. الناس لا تقول لي بلي الجيش راح يطيح ويريب والعسام تاع الحدود، يديكاجي هذا البنادم هذايا. كاين 1000 كولونيل موراه الصغار الله يبارك، ويقدموا بيان الناس واحد النيفو يعرفوا سي دي ميليتير 2.0. الناس كيما يقول لكم الناس لحقا واصله واحد يعني لو نيفو ديتود وان نيفو انتيليكتوال. الله يبارك. شوفوا غير نعطيكم غير اكزومبل، نحبوا ولا نكرهوا. قديري كان ديراش كان مخبي الومبر من الجزائر، ما يعرفوش قديري. شكون كان يعرفوا قديري؟ ابار هذوك المتقاعدين اللي حبزوهم ولي زافير تاعهم كومبليكي، ولا الناس اللي كانوا كيما يقول لكم متطلعين وعندهم الخيوط ويعرفوا. راكم تسمعوا قديري يهضر بلي ديبلوم اللي عنده، ويبريزونت تري بيان، يهضر شحال من لغه، يهضر روسيه، يهضر اونجلي، يهضر فرونسي، يهضر العربيه. كاين 2000 قديري في لارمي الجزائريه، كاين 2000 كيما هو، 2000 ماشي واحد ولا زوج ولا ثلاثه، اونكخ كولونيل جينيرال كاين 2000 قديري هكذاك، دي بو غوس دي جون الهضره والنار تشعل، وكابا ما يرقدوش كاع، يبو تونير 48 heures سي سي نيسيسير باش يسو بون سور دي دوسيي كومبليكي. بصح قايد صالح هذا واش هو بان لكم؟ هذا قايد صالح فرعون. هذا قايد صالح هو استراتيج، ماهوش استراتيج. كاين 20 واحد مدورين به صحاح، ils sont un peu plus jeunes، 70 à peu près moyenne d'âge، هما اللي راهم يديريجيو فيه. دوك خمموا لارمي كيفاش تخدم. لارمي تخدم، الانسان يطلع لي زيشلون لي كراد، يطلع يلحق جينيرال يخدم ديك الخدمه هذيك، وروح لا روتريت واللي موراك يدي بلاصتك وهي رايحه. صدير هاد المجموعه هادو يسهلوا، الله يسهل، روح الله يسهل، دو جور او لوندومان يجوا ناس موراهم ils peuvent parfaitement faire la fonction de Gaïd Salah, الاجتماعات ou les décisions où l'armée continue à fonctionner. L'armée elle fonctionne, les régions militaires فيهم ناس ذات كفاءة والناس يعرفوا التيران. يروح القايد ولا يجي عمار بوزوار ولا غدوه تجيبوا مش عارف انا ويستون تشرشيل على تلقى الناحيه العسكريه تروح الناحيه العسكريه، ما ينحي لهم لا ماكله لا ماتيريال لا والو، صح يسخى لا ميم. لا مناس ديال الحدود الجيش اللي يخدم خدمته سور لو تيران في الناحيه العسكريه شو تندوف من جهه كيما يقول لكم بشار، من جهه ليبيا الناس راهي تخدم تا من راس. هاد لي كوموندمون هادو ريجيونو راهم يديروا في خدمتهم، لو بلو نورمال دو موند، راهم يخدموا. دونك سي جوست لي زوردر، يعني الناس اللي تكتب لي كونسيغن، يروح انسان يعاود يولي انسان. كاين واحد البروفيرب يقول لك نول ني ايرغومبلاسابل، ما كاش انسان ما يترومبلاساش. الانبياء وجابوا دي ميساج ديفان، والحقلاج
تاعهم باش يروحوا توفاو كأيتها الناس وراحوا قبلوا مولاهم الفوق وجاو ناس موراهم خلفوهم ils ont fait le travail derrière يعني أمة ولا بلاد يعني même أمة اون جينيرال تحكي على مليار دانديفيدو يروح الزاني ما تصرا والو هذا بوليتي كيما يقول لكم لا كولتور تاع التزعم والزعماء لازم نحيوها من الرسالة خرجتي لازم نحيوها من الرسالة دونك انايا بور لانستون واش قلت لكم شخصيا لي زابوني اللي يعرفوا ما بوزيسيون قلت لكم ما قلت لكمش القايد يروح اليوم ما قلت لكمش جو ريبيت مالغري الانسان هادوما وهاد القرار من هادوما لي ديناصور راني كونتر بصح مالوغوزمون اي سون لا قبل ما تروح صديق قبل ما تخلي البوست تاعك وتروح لا روتريت واش يخص واش يديروا ناخذوا ليكزومبل تاع كيما يقول لكم اون سوسيتي من البلدان المتقدمه كلش تصرا اون باساسيون دو كونسين وتصرا اون بيريود ترانزيتوار تري كورت قايد صالح ما راهوش قلت لكم عنده انسيكلوبيدي في راسو الاخر سا لا باساسيون دو كونسين تاعو elle prend 1 mois 2 mois 3 mois يسمح بلاصتو ويروح ما قلتلكمش يروح لا تو سويت على انستون تي لازم السمانه الجايه هذه فوندردي بروشان دير كارتك وروح لا اقعد كاين دي دوسي اون كور دونك واش يديروا ياخذوا المبادره هذه تاع ابراهيمي مثلا اللي نقدر نقول لكم بلا 40% ولا 50% الجزائر مخدمين بها سي سوفيزون سي اسي سوفيزون بور كومونسي باش نبداو بها ما كاش سادير نديروها كوم ديبار نعطوا لهم مهله يشوفوا الحلول وين يجيبوهم هما واش بروبوزاو يقابلوا القايد مع énormément d'intellectuels algériens وشخصيات جزائريه ويبداو يخدموا سادير القايد يقعد ما قلتلكمش يروح تو سويت خمموا بيا واش راني نهضر يقعد تما هو يشرف على الاجتماعات هذو لو ديبي تاع الاجتماعات باسكو هو يحل لهم الباب ولا يغلق الباب يستقبلهم يديروا اجتماع يديروا 2 ريونيون بار سيمين بروميير ريونيون فوي دو روت يديروا اون فوي دو روت يتفاهموا على فوي دو روت ادميتون نعطيكم اكزومبل دوزيام ريونيون يتفاهموا على لا ليست تاع الناس اللي يدخلوهم في الاجتماعات باسكو كاين بروبليم ما تقدرش تقصي انسان وتقصي بنادم قلت لكم في الجزائر مالغري مثلا انا الاسلاميين راني ضد لا دوكترين تاعهم بصح يكزيستيو كاين ملايين جزائريين في هذه الشعبه هذه نقصيوهم شوفوا واش صرا في 92 ما نقدروش وباش نعطيو لهم البوفوار سور ان بلاطو نون باغي دونك هاد الناس يجوا ناس من كاع لي زيتني الجيريين صدق تستقبل قبائل تستقبل شويه مزاب باش تيفيتي الناس يجوا كيما يقول لكم يمانيبول هذا الحراك باش يولي حاجه واحده اخرى ستادير كي تستقبل ممثلين تاع كاع الغاشي هذوما اوتوماتيكمون الناس اللي متبعين لا كيما يقول لكم لا فاسون دو فوار تاع هاد الناس واللي مقادرين هاد الناس يتكلموا ويقول لك تيا انا باغ منطقه القبائل ومداو 4 5 شخصيات منطقه القبائل راهم تما اون فوا فوار سكو صادون الشاويه كيف بزاف كيف توارك كيف اسلاميين هادو كيف لي العولميين هذوك يعني لي الناس اللي امنوا كيما نقولوا بلا موندياليزاسيون شي هادو يعني ما نقصد حتى واحد نجيبوا كل واحد اون فاس دو لارمي الجيريان لي ريبريزونطون هادو يتقدموا ويبداو يخدموا رابيدومون سيتادير اون كيما يقول لكم اون ميم با ان موا لو كان يحط رسالهم تاع الصح 15 يوم يجيبوا لنا حلول شباب يجيبوا لنا حل الشباب à condition de volonté يعني ديسكوسيون ماشي نروح ديسكوتي وما تغلق الباب تعاود تخرج تعاود تولي ماناش نصيروا ديسكوسيون سانديكال بور اون بريم رانا نهضروا على مصير امه ستادير الناس كاع دير دي كونسيسيون كاع يديروا ان بو دو كونسيسيون وكاع يطلبوا مطالب كاع يديروا دي كونسيسيون ستادير تنقص شويه من لي بريتونسيون تاعك وتطلب حوايج من جهه اخرى ستادير كاع نروحوا ليكيليبر وناخذوا اقتراحات من دو شي تو الموند باسكو واحد تقول لا الاقتراح تاعكم كاع ماشي مليح يزعف فيك لاك لابورت يخرج الناس اللي تبعوه واللي يحبوه لي سامباتيزون تاعو دور يقعدوا يديروا لك مشاكل ما تعطيش الناس لوكازيون يريكوبيريو كوا كو سوا سادير كاع راهم يقصروا حنا اوني اوبسيرفاتور الشعب رانا دو اوبسيرفاتور ولا كومونيكاسيون tous les 2 jours point de presse communication يديروا ان بورت بارول اوفيسيال والاخرين
الجماعه الاخرين يعني كاع لي كومبوزونت هذوما ما يكومونيكيوش كلش باسكو كاين ان بورت بارول يهضر على لي دوسي. واش يديروا؟ يبريباريو الشعب بسيكولوجيكمون ويل غاسور لي فاكسيون تاعهم، ستادير هذوك الفئه من الشعب اللي تحبهم ولا اللي متبعه لور كيما نقول لكم لور شومينمون. يعني لازم لا كومونيكاسيون. حنا ما كاش كومونيكاسيون، ما كاش كومونيكاسيون. نشوف القايد يخطب اون فاس لا بوليس لارمي لي بومبيي في صاله مغلوقه كاع كاسكيطه في كاسكيطه يخطب ديفيزي في لاشين ناسيونال وتيرميني. ما كاش اللي في يدو يطرح سؤال. ما نقدرش قلت لكم سي اون ارمي يا با ديموكراسي او سون دون ارمي. يا كاش ديمقراطيه خاوتي الشاف يهضر امر طبق. حنا رانا حابين نبداو نقصوا نبداو نبنيو هذه الديمقراطيه هذه ونكومونس لا كونستروير سيريوزمون. دونك قلت لكم كي نفوتوا هاد لا بيريود هذه، كي نلحقوا لهاد لا بيريود يخرجوا اون بيل في دو روت. ما نقدرش نعطي لكم انا لي كومبوزونت سبيسيفيكمون، ما رانيش سياسي شخصيا، انا ما عنديش يعني حلول سياسيه. بصح لو كان هاد الجماعه يتلاقاو يعني اون بون سيكونتين دو بيرسون كيما قلت لكم دو توت لي كومبوزونت الجيريان يعطوا يقترحوا حلول سياسيه. دونك يخرجوا يقولوا الجماعه فوالا اون ا ديسيدي دو فير سا. هذا الدستور مثلا ماشي مليح نحيوه، نعاودوا نكتبوا الدستور، خلونا شويه وقت. اون ا ديسيدي هذا الدستور ماشي مليح نرومبلاسيوه بتاع 96 اللي كان مليح، نعاودوا نردوا تاع 96. اون ا ديسيدي نلغيو هذه، اون ا ديسيدي نديرو هذه. سا دي كومونيك او فور ا ميزور، يعني يبروفيو للشعب اللي المطالب تاعك راح تتحقق، ماشي بور لو فير ميغواتي وكذب. سا المطالب تاعك راح تتحقق بصح بالوقت. الناس يبدا تقلق، يا ميم با دو بريميس دو شونجمون. يا تقولوا لي راهم يدوا الناس الحبس دخل. هذاك المحاسبه هذيك عندها حل واحد اخر تو سامبل. ريزيدون سورفيي تاع كاع هاد الناس سوسبي، حطهم كاع في ديورهم لا بوليس تعس عليهم برا. كي نيتوايو الحاله بوليتيكمون نلقاو حلول سياسيه، البلادنا تبدا تتبنى، نديسيديو على اون دات غيال و لوجيك دو فوت بريزيدونسيال. كي كلش هاد الشيء تبنى روحوا جيبوهم ودخل الشرع. نبداو بالكونتخير، انا بدينا نحاسبوا جماعه وجماعه ما تحاسبتش، رانا قلنا اسماواتهم، انا قلت لكم لو نون بيرسونيلمون. و دو لوت كوتي كومونيكاسيون ما كاش. دوك الشعب راه كيفاش تحب الناس هنايا ما يخرجش يمانيفيستي تو لي فوندردي، سي بون ما يخرج يمانيفيستي تو لي فوندردي، ما على بالوش راهم رايح، ما على بالوش تو فا بون تران. راكم خليتو ان فيد دو كومونيكاسيون. قلت لكم لو فيد دو كوم واش يخلي من دور لا سبيكولاسيون. ما تعطينيش تعطي زانستونسيون غيال يعني تهضر معايا سيريوزمون، ما نقدرش نعرف واش كاين في مخك الداخل، واش راك تحفر ولا واش راك توجد. دونك صارحني بالك جو في مكالمي ونقول اوكي effectivement je vais lui laisser un petit peu de temps. دونك هذه النقطه هذه تري امبورطون. عندكم القايد ما وقتوش يروح تو سويت، يروح ا تيرم، ستادير يعطي لهم اون فوي دو روت، وفي ضمن هذا فوي دو روت يخرج على روتريت ا تيرم هو وهاد الكرام هادو من 70 ل 80 يروحوا الله يسهل عليهم. كاين كولونيلات و دي جينيرو بلو جون يدو بلاصتهم. فوالا هذه النقطة هذه تري امبورطونت. الحل كاين ناس تقول لي الحل وي الحل ولا سوليسيون سي كوا. الحل راه جا وحده، هو ربي يرحمنا في شهر رمضان هذايا، وكما يقول لك جو بونس هذا دعاو الخير تاع الشهداء ولي مامو مساكن. هاو جا ابراهيمي هذاك، هاو خدا ابراهيمي بن يلس وكالكوز انتيليكتويل الجيريان دومونداو يروحوا يقابلوا القايد باش يهضروا، باش يبداو ديجا لي بريميس، يبداو يبنوا حاجه مفاوضات كيما يقول لكم بريمير. رفض الى ريفوزي، قالوا ما نيغوسيش معاكم، ومازالوا يهضر الناس اللي راهي تكومبلوتي. والايادي الخارجيه، انا نقول لكم الايادي الداخليه ما كاش منها الايادي الخارجيه، وراو يهضر لهم الحراكي لي مانيبيو. استقبل الناس يا القايد، استقبل الغاشي هذوما، هاد الناس هذو يعني كيما يقول لكم نحبوهم ولا ما نحبوهم، سي دي بيرسون اجي اي ساج جابدين روحهم السياسه، ماهمش يطلبوا الكرسي. لو كانوا يحبوا يطلبوا الكرسي، لو كان قعدوا في الحكم، ما قعدوش في الحكم، راهم قالوا تريتي. استقبلهم، شوف واش راهم يدومونديو، قصر معاهم، قول لهم يا سيدي داكور نعطيكم هذه، نحيكم هذه، نعطيكم هذه. سي نيغوسياسيون، تفاوض. يخرج يكومونيكي، يخرج الخضر ابراهيمي ويهضر يا شعب، قال فوالا رانا نبنيو لكم حاجه سيريوز، كلك شوز دو كيما يقول لك اون تران دو كونستروير كلك شوز دو سيريو اللي راح تدينا للامان والاستقرار ان شاء الله. فيت نو كونفيونس، سادير يعطي امل، ان اسبوار للشعب. والحراك هذا وحده يبدا ينقص. تو لي 2 3 جور يخرجوا كومونيكي، ماشي انت تكومونيكي، انت باش تكومونيكي يكتبوا لك الخطاب العربيه هذيك تاعو
l'arabe soutenu ما تعرفش تكتبو داير ما تعرفش تكتبو يا القايد او بير تو فرانكوفون بالك العربيه سوتوني ما تعرفش تكتبها سي با بوسيبل تكتب خطاب كيما هذاك راهم يكتبوا لك خطابات يجيبوا لك وانت تقرا لو كان كتبتو كي تقرا ديجا ترفد يدك راسك دو طون زون ماكش ترفد راسك يقعد للداخل صافي يطيح عليك على ديرنيير مينوت tu sais même pas le contenu ولا tu as une vague idée du contenu ما نعرفوش حنا ما كيما يقول لك ما قريناش قرينا على بالنا واحد اللي ما كتبش الخطاب لوي ميم سي وحدك نتايا دوكا جو دوموند يعني لي زابوني اكتب خطاب دون n'importe quelle langue que tu maîtrises اكتبو tu te forces une demi-heure à écrire un paragraphe tu vas remarquer que tu تقراه tu ترفد راسك طون باسكو على بالك واش كاين داير كي تحط راسك ما تقابلش الناس من فوق ما ترفدش راسك اون ليزون طون ميساج صافي يكتبوه لك الميساج هذه حاجه باينه هذه دونك بون بريف هذه يعني سي اون بوتيت فيرغول دونك الحل هو ربي جابوا لنا هذه المبادره هذه كيسكي لاتون باش يستقبل هذه المجموعه هذوما كيسكي لاتون بور كومونسي ا كومونيكي دونك هذه سا بريزاج سا ليس بريزاجي سيتادير الشك يركب الانسان تدخل النيه تاع الانسان كي ما يهضرش معاك ما يقولش شنو ناوي يدير دونك يركبك الشك راهو رايح يروح للحل اللي حكيت لكم عليه اللي درت لي فيديو ليطا ديكسيبسيون يدير الحكم دوفيس يقلبها سيفير يدير الحكم دوفيس ولا يجيب لكم واحد هذا ثلاث حلول وتقدروا تكتبوا لي ميساج اللي تحبوا باسكو ميلبس راسو يروح له كات راهو ميلبس راسو ابسوليمون الي او كات اذا ما تطبقش واحد من هاد الحلول هذوما عاودوا وليو كتبوا لي ميساج وتشوفوا باللي يخشن راسو ويروح له كات à moins qu'une pression énorme chaque dehors c'est-à-dire énorme قد الجبل ماشي غير الحراك تاع الفوندردي بريفيزيبل وين لا بوليس يدخلوا لي سي ار اس يدخلوا لي كازيرن يعاودوا يركلوني الفطور ويتكسل يضرب فيها دوش ومن على بالو بلي سي دو فوندردي ولا على ريغور دو ماردي لي زيتيديون فوندردي لازم تو لي جور تلبوهم تو لي جور حتى لي زيليمون اللي راهم برا هذوك يكرهوا حياتهم ما كاش بيرميسيون يرقدوا في كوامن باش يكره حياتهم وهما هذيك لا بريسيون تاع كي يكره حياته تطلع الله يغشي تاعهم فوق قال يا جماعه لي زيليمون تاعنا نوزون بوف بلو كره بالكاسك في الصيام والسخانه والصهد هذيك ولا توني والكوير ومنا يكرهوا حياتهم لا بريسيون تطلع لا بريسيون على بالكم تهبط لتحت ومن بعد تعاود تطلع من تحت للفوق هذاك المومون هذاك يلقاو روحهم في مأزق dépassement des heures تاع لي سي ار اس dépassement des heures تاع لي جوندارم موبيل dépassement des heures خلاص يولي البوليسي اللي يخدم 8 سوايع يخدم 12 ساعه يكرهوا حياتهم البوليسي يكره يولي يشنف يولي يطلع هذيك لا بريسيون هذيك يطلع لا بريسيون باسكو البوليسي هما لي مان تاعهم هما يخمموا ويديهم وعينيهم شي الشرطه برا كي الشرطه يولي ما يدخلش لدارو ما قلتلكمش العنف بعد الشر يا ربي هذه تبعوش يكرهوا لهم حياتهم صديق لي مانيف يولوا تو لي جور كل يوم هاد لي زيتيديون على الاخر من بعد لي زافوكا من بعد لي شومور نكرهوا لهم حياتهم تلبوهم كي تلبوهم تطلع لا بريسيون من الفوق قال يا جماعه راه بدات تطبخ الحراره سخنت عند لي زيليمون كي سون سور لو تيران يا الكاين لازم تلقى لنا حل باسكو راهم حين يطبخوا علينا ويدوروا علينا حنايا بيرسونيلمون تما باش يبان الصح دونك لا بريسيون ما طلعتش المرميطه ما سخنتش لا سوباب نو فونكسيون با قللوا طبلوا خرجوا كيما تحبوا تو لي فوندردي و تو لي ماردي ما يصراو والو يوغا با دو شونجمون ونعاودوا نهضروا عليها كي تلحق لو 4 جويي لا دات فاتيديك تاع 4 جويي دونك لازم الضغط يزيد الضغط ريالمون يزيد ما كيما يقول لكم فو لازم يصير الضغط حتى قريب لا روبتور صدير باش يقول لكم يبدا لا بريسيون تطلع لهم ليليمون تحت الشرطه اللي برا والجندار اللي برا تطلع للفوق حتى الجنرال باسكو مادام لي زيليمون يسون سور تيران لوفيسيي سوبيريور ما يرقدش باسكو لي زيليمون تاعهم برا لازم يقعد بالراديو من بعيد على بالو بلي خلاص سي بون ماردي كملوا سي بون هيا بداتو تدخلوا الحاله هيا غنكون نيطواياج فون فيغي لي ديرني اللي بقاو وخلاص صاي بغا يحط الراديو يحطها اون شارج ويروح لدارو يرقد ما لازمش تروح لدارك ترقد ترقد نفطر ونخرج المانيفيستي نتلبك صدقت لي ما تفطر طرونكيل ما تتعشى طرونكيل ما ترقد طرونكيل باش هادوما هما اللي طلعوا الضغط الفوق ليطا ماجور قال يا جماعه اون بو بلو او شهر رمضان خافوا ربي الشعب راه سخن حنا اون مار
رانا ندخلوا لديورنا رانا مع نسانا غير بالتليفون سيل فو بلاي سيبوا لنا حل رابيدمون تما باش ريالمون يبداو يبوجيو تما باش تبدا ريالمون لو موفمون دونك الناس اللي تقول ما كاش حل هو الحل كاين تاع الابراهيمي لا في اون تري بون بروبوزيسيون اون تري بون بروبوزيسيون جيسبر يسمعوه شفاو اخاوتي ولا تشفاو قبل لا ديسيني نوار لي بلو جون دونتر فو نو سو سوفيان با واللي كانوا عايشين في الخارج نو كونيس با هاد لو ديتاي هذايا باسكو يافي با انترنت في ذاك الوقت كنتو تقراوها ترافير لي جورنو ولا اسكو voulez bien يعني les informations qui voulaient bien vous faire se parvenir انا نقول لكم صرا في ديال سعيد كي بدات الحاله تسخن بداو يطلعوا جماعه تاع الفيس كريو جي اس بي سي ومن الناس تشري السلع بداو يتسبحوا بداو يطلعوا بدات الحاله تسخن يافي دي زالجيريان دي بيرسون اجي الله يرحمهم لا ماجوريتي ماتوا كانوا شخصيات جزائريه من بينهم قصدي مرباح نحبوه ولا ما نحبوهش لونسيان شيف تاع العصام على ليبوك وبعد ولا مينيستر كان يروح يدير دي نيغوسياسيون اغوش ا دروات كانوا يحبوا مرنداز بلاد قبايل التنيه اللي طلع عندهم يا جماعه حطوا السلاح هبطوا يطلع لا سويس عاود ولا ماشي غير هو يعني جماعه دي زونسيان يعني انتيليكتوال الجيريان ولا دي اوكادر الجيريان كانوا يحبسوا ما يخدموش حبسوا المهام تاعهم يزيسيي دو نيغوسي باش يلقاو ان تيران دونتونت بين ليتا ماجور على ليبوك اللي فيه نزار والجماعه هذيك والجماعه هذه تاع لي زيكس اوفيس باش الناس ما ترفدش السلاح وكل الناس قاعد تدخل دارها ويلقاو ان تيران دونتونت واش دار ليتا ماجور على ليبوك الى بالي صار دون روفير دو مان والقصدي مربح على بالكم وين قتلوه راكم تعرفوا القصه جو vous invite à vous renseigner au plus jeune قتلوه باش ما يخلوهش يدير الخدمه هذه تاع نيغوسياسيون وين حطت بلادنا من بعد دي سينين نوار دونك انا جي لامبريسيون هذا الابراهيمي هذا بالك واش غادي يلحقوا الوقت باش يقتلوه منا باسكو لوان دو لا رانا في ليبوك تاع انترنت ولي نوفيل فون تيلمون فيت والناس كاع عندها لي سمارت فون كابابل يفيلميو ils peuvent pas ما يقدروش مي ولكن جي لامبريسيون que ce que fait l'état-major c'est de balayer d'un revers de main une proposition de paix et de négociation de la part de personnalités sages algériennes انا هذا واش راني جابت لي واش جاب لي الله واش راني نشوف على حسب واش نشوف هذا وهذا ويا واش راني نشوف كوز توجور تو مانتيريس الشعب اللي مانيفيستي من جهه والمبادره هذه ما نسحقوهاش هادو حبوا يديروا وسيط جوست وسيط الابراهيمي يشرش با ان بوست في لا روتريت عنده اون روتريت كونفورتابل لاباس به كان في دارو لاباس به بن يدس كيف لاباس به وعلاه دخلوا روحهم بور تروفي اون سوليسيون القايد لازم يستقبلهم رابيدمون باسكو لا كلي جو فو دي ان تروك يعني بالك 60% من المفتاح تاع لا سوليسيون اللي حتبين لنا الخير ان شاء الله هاد العباد هادو اذا ما استقبلهمش خوتي هاد الايامات هادو ديروا في بالكم راكم رايحين 4 جويي ويصرى السيناريو اللي قلت لكم عليه دوبي تري لونطون ومن بعد هذيك نشوفوا اسكو يوغا انكور دي ميساج فافورابل لقايد صالح دو دوت فاسون جي في دي كابتور ديكرون درت دي كابتور ديكرون بالاسماوات الناس هادو راهم يسايدوا في والقايد وليتا ماجور القايد مازالهم يكونفوند ما يفهموش جي لامبريسيون كي سون اوتيست الناس ما يفهموش ما قلتلكمش الجيش الوطني الشعبي القايد صالح اللي با ايرغومبلاسابل ولازم اتيرم يروح ما قلتلكمش يروح تو سويت اتيرم سادير يكتب في لا فوي دو روت قال دون 6 موا 1 an جو ديجاج على روتريت ويجوا الناس واحد اخرين بور لاسطون ما كتب والو ما استقبل والو جي في دي كابتور ديكرون تاع لي ميساج دو سوتيان تاعهم ان شاء الله نهار اللي نلحقوا لو كات ونفوتوا يصرى ما يصرى نعاود نجبد لكم ندير لكم لي ليان بالاسماوات تاع الناس هادو اي اون فيغا سي زوزرون توجور يكتبوا لي ميساج تحيه القايد ويحيى الجيش وراك تزرع في الفتنه يعني كيما نقول لكم الوقت بيناتنا خوتي لو سوجي اللي كنت حنديرو على اسكو لا كونستركسيون تاع لو مغرب اوني ترافاي لانتيري دو l'Algérie ou pas سمحوا لي رانا فاتنا الوقت ديجا رانا في اون دومي اور دونك سا سرا بالك لا بروشين ولا لا فيديو اللي عليه ربي يحفظ بلادنا ويحفظ الامه المسلمه اجمعين صحه رمضانكم وصحه صيامكم وصحه فطوركم وصحه سحوركم اليوم ان شاء الله يا ربي نتلاقاو على خير وبخير وعلى خير اذا عجبتكم لا فيديو نيزيتي با بارطاجي et à vous abonner à cette chaîne et mettre un petit pouce باش الانسان يزيد يعني يعاونني باش pour continuer et me motiver surtout pour me motiver parce que لو كان جي personnellement انا ما عندي soutien غدوى نحبس لا شين هذه
Donc faut me soutenir et me motiver. Malgré que vous êtes بالك ما تكونوش d'accord معايا 100%, ماشي مشكل. المهم la courtoisie, السب ما كاش و les messages qui touchent à l'intégrité de la personne ما كاش. تقدروا تكتبوا واش تحبوا تقدروا même vous soutenir القايد بصح بلا سب وبلا فيولونس. هذا ما كان. خوتي السلام عليكم وصحة وداركم وصحة صيامكم.